الاخوان السلام عليكم، نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. تحيه ودادي لجميع انصار الوداد الرياضي. اليوم بعجاله جينا معطلين، باقي ما ركبنا والو، باقي ما قادين حتى شي حاجه. اليوم كاين ماتش جديد ديال الوداد والدفاع الحسن الجديد. اليوم ماتش ديال 3 بوان، ماتش ديال البطوله. نتمنوا اليوم ان نحسموا اللقب وندوا البطوله ونزهاو، وكما زدنا النجمه الثالثه اليوم غنزيدوا لقب للخزينه الوداد الرياضي. تحيه ودادي ونخليكم مع الكواليس، ويلا معايا حتى التيران تفرجوا في البلوك حتى الاخر، وديما الوداد مربوحه. انا زيد ثلاثه هما هما خويا خويا، كيفاش بالك في الماتش ديال اليوم خويا؟ ان شاء الله اليوم 3 بوان خويا، احتفل رد في العديه انا خويا ان شاء الله. الصين هي اليوم ان شاء الله يدوم الشوارينا ان شاء الله ضروري قبل نمشيو لوجده. ان شاء الله ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله باذن الله. المهم الاجواء غتبقاو غادي معنا، تنوريكم الاجواء كامله اش كاين في التيران واش يوقع، وخليونا مربوحه اليوم. دابا حنا قربنا الكيشي الوريقه ساهل خفيف ظريف. وين وين ديما حنا عائله مجموعين. دابا غيبدا الماتش 3 بوان هي اهم حاجه، وغادي نحققوا اللقب اليوم وديما ويدان. خاسرين 1-0، حنا غنديروا الفشاد ديالنا باش نحققوا نتيجه ايجابيه وطروب، وهي اهم حاجه. المهم نبقاو غاديين مع الماتش ونحققوا الاهم ديالنا، وهو الشامبيون اليوم ان شاء الله كيما ديال الشامبيونز ليغ، وحنا تايقين في اللعابه. Yeah.
باذن الله اخويا اخويا بكل حماس اخويا انا غادي ادري والله يحفظك الله يحفظك كاين عشير لبنان عرفوا تشوني ان شاء الله غندو اللقب اليوم ان شاء الله من دونور غندو اللقب اليوم ان شاء الله جو واحد رابحين الحمد لله والامبيونس الجمهور فرحان كان الماتش في نتيجه ايجابيه جو واحد باقي البطوله ملعوبه الماتش الجاي ان شاء الله في وجده جمهور الوداد كما العاده غيمشي لوجده غنزها ونجيبوا البطوله تاعنا من وجده
وتنشكروا بهذه المناسبه الجماهير اللي مشاو البركان كازا عطيني غادي الوجده، وان شاء الله حنا ديما مع الفرقه وحنا ديما غنسيبورتو اللعابه اللي باش يبقوا ان شاء الله في هذا الريتم ويجيبوا لنا اللقب ان شاء الله ونحتفلوا بالبطوله وديما وداد. المهم تنشكر الناس اللي تيتفرجوا الفيديوهات ديالي وتيبارطاجيو مع صحابهم، تنشكركم واحد بواحد، وانا ديما معكم وديما مع الجديد وديما مع الحمراء تندوا الالقاب الرباعيه هذا العام ان شاء الله. وتغلوا لي براسكم حتى البلوك الجاي.